Bonjour tout le monde. اليوم غادي نديرو الكور ديال thermodynamique. Alors la thermodynamique, qu'est-ce que c'est? La thermodynamique est la science d'énergie. علم كيهتم غير بالطاقة. Elle s'intéresse à la transformation d'une forme d'énergie à une autre. Et c'est ça qui nous intéresse, cette transformation d'une forme d'énergie à une autre. الطاقة ملي كتبدل la forme ديالها. Je donne un exemple. Alors le frottement des mains. Le frottement des mains, c'est une transformation d'une énergie mécanique en une énergie calorifique ou une chaleur. Alors, ملي كتحك يدك هذه حركة يعني ميكانيكية. داكوغ. ومن هاد الحركة الميكانيكية انت كتولد هاد الحرارة هذه. Alors c'est une transformation. Alors حتى لهنا je pense tout est clair. يعني التعريف مثلا يعني ديال الترموديناميك عرفتيها منين جات وهاد لا ترانسفورماسيون يعني كيفاش. الوغ كلشي مفهوم. الحاجه الثانيه باش نفهموا لا ترموديناميك خاصنا نفرقوا ما بين واحد لي دو نوسيون شالور تمبيراتور. الوغ كاين اللي عنده بحال هو سيفو واللي كيعتبرهم بحال في التمارين كيديرهم غلط. داكوغ حنا غادي نشوفوا الفرق بيناتهم على هذا الاساس نعودوا نفرقوا ما بينهم. alors قلنا جوج température ou chaleur. غنبداو بالtempérature. alors عندنا la température est une grandeur physique. هذه اول حاجه. grandeur physique يعني شنو؟ شي حاجه اللي كتقاس بحال longueur مثلا الطول بحال الماس الكتله لو طون الزمن يعني تمشي حتى للفيزيك. alors l'accélération الفيتيس الفوليوم البويسانس فورس اي حاجه المومون انغولير اي حاجه كتقاس وعندها يعني كتكون عندها وحده راها grandeur physique. وتا لا température راه كتقاس وعندها وحده. هذه شنو كدير شنو كتميزوري لينا كيميزور لو شو اي لو فروا. alors مثال عندي واحد لو كور 1 وعندي واحد لو كور 2 واخا عندي تي 1 وعندي هذا température كنرمزو لها بالتي تي 2. هاد لو كور 1 est plus chaud que le corps 2. alors فين هي لا température ديال اينا واحد هو الكبر؟ طبيعة الحال ديال الجسم يعني لو بلو شو. alors وهذا هذا لو بلو شو. alors لا température ديال هذا هو اللي غتكون كبيرة. طبيعة الحال ماشي الهدف ديالنا شكون اللي لا شالور ديالو كبيرة يعني température غادي تكون كبيرة. لا لا température من هذا الشيء نفهموا بلي انها نسبية. داكوغ. تاني حاجة ما عندها قيمة الا دخلت في كومباريزون بحال هادي. alors لا température ما كتفيد الا بغينا نقارنوا بها جوج ديال الاجسام نعرفوا فين هو لا température ديال الجسم يعني اللي كبيره وفين هو اللي صغيره فين هو الاكثر الجسم الاكثر بروده فين هو داكوغ. خاصها تدخل في واحد لا كومباريزون. الحاجه اللي نعرفوا من بعد باللي l'unité légale de la température في السيستم انترناسيونال هي الكلفن. داكوغ. alors في شي تمرين تعطينا السيلسيوس alors حتى هو وحده ولكن كنخدمو بالكلفن ضروري من التحويل. وغادي نشوفو دابا القاعده باش نحولو. alors هي القاعده تي بالكلفن كتساوي لينا تي على التمبيراتور اللي هي بالسيلسيوس ونزيد عليها 273.15. alors هادي تحفظ في التمرين بانت ليا شي حاجه بالكلفن مزيان نخليها ونخدم بها. الا كانت بالسيلسيوس غنزيد عليها 273.15 عاد نخدم بها. alors الكور هو طويل بزاف وفي قوت الحوايج يعني اللي تقدر تحتاجهم تقدر ما تحتاجهمش. لكن انا غادي نشوف يعني ليسونسيال في الكور هما اللي غادي نخدمو و غادي ندخلو التمارين يعني بطريقه غير مباشره كل مره نخدمو تمرين. داك. alors دابا غادي نشوفو واحد الحاجه. عندي واحد لو كور داكوغ عنده واحد لا température T1.
هاد تي ان هادي ما كتهمنيش، يعني تكون صغيره يكون الجسم بارد او لا سخون ما كتهمنيش، المهم تي ان. هاد الجسم هذا اون فا لو شوفي. الوغ غادي يعني غادي تعرض، حنا غادي نعرضوه باش انه يتلقى واحد الحراره. داكوغ. الوغ هاد الحراره هادي سي اون كونتيتي دو شالور، هي اللي هضرنا عليها. الوغ لا شالور راه هي هادي اللي غتدخل تي ان راه بوحدها. الوغ غتفرقوا ما بين هاد الاسهم وما بين هاد لا طومبيراتور ديال هاد الجسم. هادي اللي غتدخل شناهي لا شالور؟ اذا ما هي الا طاقه. داكوغ. طاقه. وفي سيستم انترناسيونال كيترمز ليها بالجول اولا بالكالوري. داكوغ. الوغ نفهمو اكثر. الجسم كانت عنده واحد لا طومبيراتور تي ان، تكون 0 سلسيوس، تكون موان 5، تكون يعني 100، يعني 100 سلسيوس ما كيهمنيش. وغادي نعرضو يعني مثلا نحطوه في الشمس. داكوغ. يكون في الشمس اولا نحطو الشوفاج قدام هذاك الجسم اولا شي حاجه، مهم غادي تخرج واحد الوغ مثلا الشمس غادي تعطيني واحد لا شالور اللي هي غتدخل لهاد غيتعرض ليها هاد لو كور، وبالتالي شنو غيطرا؟ هاد تي ان هادي غتبدل ليا. داكوغ. الوغ لا طومبيراتور بوحدها وهادي اللي دخلات راه طاقه. الحراره طاقه، لا شالور سي اون انرجي. الوغ واحد كالوري كيساوي ليا 4.185 جول. هادي مزيانه نحفظوها. ممكن تعطى الوغ تكون من ضمن المعطيات، ولكن من الاحسن يعني نحفظوها. الوغ بالنسبه للتعاريف مزيان نفهموهم ونعرفوهم، لحقاش لي بروف ما بقاوش غير يعني كيحطوا دي زيكزارسيس مي ولاو كيديروا دي زيكزارسيس دو كور. الوغ مثلا كاين لا ديفيرونس انتر لا تمبيراتور اي لا شالور. داكوغ. لا شالور سي اون فورم دينيرجي. الوغ دابا فهمنا بلي راها طاقه. لا شالور طاقه ابلي انرجي كالوريفيك، والوحده ديالها بالجول اولا الكالوري. وهذيك لا تمبيراتور هي غروندور فيزيك كي ميزور لو شو اي لو فروا، وكنعبروها بالكلفن اولا بالسيلسيوس. مي في سيستم انترناسيونال الكلفن، وفي سيستم انترناسيونال ديال لا شالور هي الجول. داكوغ. الوغ عندي واحد لو كور عرضتو الحراره، دو زيفي يقدر يطراو اللي هما الانواع ديال لا شالور. داكوغ. عندي لا شالور الاولانيه هي لا شالور سنسيبل، والثانيه هي لاتونت. شنو الفرق بيناتهم وشنو هما اصلا؟ الوغ لا شالور اللي كتكون سنسيبل هي اللي لا شالور دون ليفي دوغمونتي لا تمبيراتور. عندي مثلا عندي واحد لو كور عطيتو هذيك الطاقه، عطيتو الحراره ديال داك الجسم كانت تي 1 غادي تحول تي 2، من واحد تي 1 غتحول تي 2. داكوغ. هذه كتسمى اون شالور سنسيبل. نشوفوا الحاله الثانيه. الوغ الحاله الثانيه لا شالور لاتونت. شنو هي اصلا؟ هي يعني لو كور كيبدل لا فاز ديالو، كيبدل لا فورم ديالو. نعطيكم مثلا عندي كاسرول فيها الماء ياك، وكاين العافيه طبيعه الحال هنايا. الوغ الماء اقصى درجه يقدر يوصل لها هي 100 دوغري. داكوغ. انا غادي نخليه غيبقى هو 100، ما غيتبدلش، لحقاش لا طومبيراتور ديال الماء ما غتبدلش، غتبقى ديما 100. ولكن الماء راه كيتبدل الحاله ديالو وغيتبخر كامل. هاد التحول هادي الوغ هاد لا شالور هادي كتسمى لاتونت، بدلات ليا لا فاز ديال هذاك الجسم. داكوغ. الوغ كاينين جوج. الاولى شالور سنسيبل، شنو كدير؟ كتحول ليا غير من واحد الحراره لحراره اخرى، من تي 1 ل تي 2. كتكون باينه. الجسم كان مثلا فيه مثلا 70 سلسيوس مثلا،
ولات في 80 هذه شالور الوغ سونسيبل. تانية الجسم كيتحول لافاز ديالو، مثلا كان مثلا صلب، كان جليد ولا ما داكوغ، هذيك الحراره اللي تعرض لها هو فاش ان تبدل لافاز ديالو هذه سميتها شالور لاتونت. اولا هذا المثال ديال الماء، الوغ غيكون من سائل الغاز، هذه راه تحول الشكل ديالو عاد وكتسمى عاوتاني هاد لا شالور لاتونت. الوغ la chaleur dont l'effet d'augmenter la température est appelée chaleur sensible. Ou le corps qui change de phase à température constante، يعني هنا 100 راه بقات 100 à température constante و 100 تسطر على constante، la chaleur est dite latente. حنا غادي نشوفوا واحد ليكزيرسيس باش انكم تفهموا مزيان، مي قبل غادي نعطيكم القاعده ديال كل شالور.